لما بقينا في الحرم كل اللي من حاجة حرم قالها لربه وكلمه وارتاح من الآه والألم. سيدنا النبي كان وسطنا طبطب علينا كلنا ومسح دموع المشتاقين. سمع الشكاوي مننا ودعينا قلنا يا رحيم ومقام حبيبك الكريم. وقف معانا في اللي جاي واغفر لنا شر القديم. وقف لنا ولاد الحلال وارزقنا بر رزق الحلال. كان الأذان هو الجواب وكأنه كان من صوت بلال. الله أكبر من الجميع امشي في طريقه لن تضيع. خلي التوكال دايما عليه اتحمى فيه عطف البديع.